مع توجه وطني لاختيار مدرب وطني تونسي يعني. كان فما اختلاف بين الجامعة والوزارة على جنسية الناخب يكون تونسي ولا أجنبي. اختلاف في الناس الكل اللي حضرت يعني. فما في الاخر صار توافق ولا كيفاش؟ هذا علاش قعدتوا اكثر؟ الدولة ماشية في توجه وطني للمدرب التونسي. والجامعة قبلت. الجامعة كيف تقول لها الدولة شنو تقول العكس يعني. فما وقع تشخيص. فما فرق ما بين توجه وما بين اختيار. هل وقع تشخيص لخيبه المنتخب في الكان قبل ما تنظروا في المدرب الوطني؟ كيفاش باش نشخصوا نحن ما عندناش حتى حيثيات شخص. احسن واحد ينجم يشخص سامي طرابلسي والملاعبيه احسن ناس ينجم يشخص.